يصطاد الأسود في مجموعات تعرف باسم الزمرة، حيث تضم ذكورا وإناثا وصغارا. التعاون في الصيد يمنحهم فرصة أكبر للنجاح، حيث تستغل الزمرة قوتها الجماعية في محاصرة الفرائس واصطيادها. تبدأ عملية الصيد عندما ترصد الأسود فريسة محتملة. تبدأ الأسود بالاقتراب منها بهدوء وحذر لتفادي إثارتها والهروب. الأنثى تقترب عادة من الفريسة في البداية لأنها أكثر رشاقة وأقل لفتا للانتباه من الذكور. حالما تكون الأسود في موقع مثالي للهجوم، يبدأ الهجوم المفاجئ. تزيد الأسود من سرعتها مستغلة عضلاتها القوية للوصول إلى الفريسة بسرعة. يعتبر الاصطياد مهارة فطرية، ولكنها أيضا تتطلب من الأسود التعاون والتدريب المستمر. بعد الإمساك بالفريسة، تستخدم الأسود قوى فكها القوية، وغالبا ما تتمكن من الإمساك بعنق الفريسة وخنقها حتى الموت. بعد نجاح الصيد، تتشارك الأسود في الأكل، حيث تتيح الأولوية للذكور القوية ومن ثم الإناث والصغار. تعتبر عملية الصيد من المخاطر الحيوية للأسود، إذ تتطلب الكثير من الطاقة وقد تؤدي إلى إصابة. لذلك، يحاول الأسود توفير أكبر قدر ممكن من الجهد في كل مرة تتاح لهم فيها الفرصة لأكلهم.